الاناليسيس بتاعكم بين ديفني ات ريست with acute onset و progressive form و 14 weeks duration. مفيش no cyanosis no hemoptysis mild disease. دلوقتي لو دي اكيوت كاف ولا كرونيك كاف؟ الاكيوت كاف اللي هي اقل من اسبوعين. البرزيستنت كاف اللي هي من 2 ويكس ل 1 مانث. 1 مانث اونورد طالع يبقى كرونيك كاف. كرونيك كاف له اسئله مختلفه عن كرونيك كاف لازم اسال على associated manifestation معاه. ويت لوس مثلا، فيفر، other manifestation، dry or productive. الاكيوت كاف قلنا ما يهمنا الاسئله دي صح؟ ولا اللي فاتت؟ يهمني الاكيوت كاف لها سبيشال كاركتر اللي هي كروبي، هرش، خشنه، وبتيجي ان باروكسيزم ولا لا؟ بتيجي ان باروكسيزم يعني العيان ما بيكحش غير 4 مرات في اليوم مثلا. لما يكح يفضل يكح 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 لحد ما نفسه يتقطع. السلام عليكم. ايه يا عمرو ازيك؟ في البتاع اللي تحت السلم هتلاقي فيه كذا لفه كده، بس خدوا بالكم عشان دماغكم ما تخرجش. السلم اللي تحت اللي عندك يا ابني، السلم اللي في الشقه في الدوبلكس عندك. لا يلا مع السلامه. الباروكسيزمال كاف نرسم لها رسم بياني. طب الكحه الثانيه العاديه يقول لك كلوز انتربتد كاف، طول النهار بيكح، هو قاعد ساكت اهو مفيش كف. شويه لو جت وقع كحه يفضل يكح لحد ما وشه يزرق او يكح لحد ما ينام. يبقى دي اسمها باروكسيزمال. والباروكسيزمال كاف في الحالات التشيست غالبا تبقى بيرتص، وكثيرا يبقى برونكيال ازمه تعرض للاتاك كده يحصل اريتيشن، واحيانا يبقى فورين بودي انهاليشن، وربما تكون برونكيولايتس. وزي ما اتفقنا ان اي سؤال بساله ملوش سيجنيفيكانس، مش عارف السيجنيفيكانس بتاعه يبقى انا بضيع وقت. ايه الفايده اللي هتعود عليا انا من السؤال ده؟ ديسكريمينيشن، اميز الامراض من بعضها. ايه الفايده اللي هتعود عليا من ده؟ انا هساعد العيان اشوف عنده ليه كحه تاني ما بتنيموش. طب انت فرحتي عرفت ان الكحه ما بتنيموش، عملت له حاجه؟ لما اي سيفير كاف ممكن ما تنيمش العيان، انت بتسال عليها ليه؟ عشان تشوف ان هو العيان ده عنده مشكله بيكح لحد ما يرجع. طب لو بيقعد له شهر يكح، طب ما يجيله مال نوتريشن. طب بيكح لدرجه ان ممكن يحصل له انتركينيال هيموريدج بيكح. ايه اللي يمنع؟ اللي يمنع ان يبقى فيه بلاد فيزلز تتفرقع في البرين. ريتينال هيموريدج يا اخي. وقفني بقى لما تبقى سيفير فايرنت كف، يعني كح عنيفه شديده يوزلس كف، بيكح على الفاضي من غير لازمه. انتوا عارفين الكف بروتكتيف ريفلكس، سكريشن بتتجمع، ربنا بيساعدك انها تطول. لو واحد دراي الفيتر عنده برونكيال ازمه، شم شويه هواء قعد تك تك تك، عنده فورين بودي وبيكح على الفاضي. فانا بحاول اعمل ايه؟ طب هات خليها عندك يا دكتور مصطفى عشان لو حبيت حاجه هتنسى. طيب يبقى الاكيوت كاف اللي يهمني هل معاها ديفيكالت بريزنج ولا لا؟ ده اللي يهمني. معاها فيبر ولا معاهاش؟ وهي امباروكسيزم ولا لا؟ انما الكرونيك كاف بسال بقى ريليشن تو ميلز. يقول لك والله لما ياكل يروح كح
كرونيك بقى له شهر 2 3 فكر في ايه؟ ممكن يكون حاجه لها علاقه بالاسوفيجاس بقى، يا ريفلاكس يا فيستولا يا ديسموتيليتي، ياكل بيشرب يبقى عنده بالبر بولسي. خلاص؟ ما دام حاجه كرونيك يهمني بقى السؤال هنا. او الريليشن للنوع الميل نفسه، يقول لك اكل ده كحه تيجي بعدها بساعتين دي ألف. خلاص؟ لا والله انا ما بيكحش يا دكتور الا لما يجري ويلعب ويتنطط. يبقى ايه يا احمد؟ الرجيك على طول. كحه تيجي لما يجري ويتنطط، يروح واخد نفسه من بقه، يروح عامل ريفلكس اريتيشن، يبقى ده الرجيك. اسمها هايبر اريتابل ايروي كتير. هدي وجالك كشفت عليه ونايم مش هسمع حاجه. هو ده الاكزيرشن الازمه كتير مش عارف مش عارف. كرونيك كف والله يا دكتور بس يدراك وبتجيله دايما لما يجي ينام. لما يجي ينام يبقى بوست ليزر ديسشارج. لما يجي ينام يبقى الرجي، دخل اوضه النوم شم الدست مايتس، بعد ساعتين نص ساعه ساعه الا ربع نفسه اتكتم صدره ضيق نايم جديد. يبقى الريليشن تايمينج اوف ذا كف مهم. كحه عنيفه بقالها سنه واتنين والعيان لا بيزيد جنرالي كويس والاكتيفيتي كويسه ونيفر كام ات نايت هتسليب يعني. ده هيستيريكال كف. يبقى كل سؤال لو ما الناس اللي احنا بنزعل من تصرفات فاي حاجه مش عليك. كرونيك كف اهم اسباب الكرونيك كف، اهم اسبابها الالرجي، واخطر اسبابها البيدياتريكس تي بي ادلت الدر يبقى برونكوجينيك كارسينوما مالجنت. ركز في الاطفال اقول لك موست كومن كوز اوف كرونيك كف، ونسيت الالرجي ونسيت البرتصص ونسيت التي بي، يعني نسيت الكومن المشهور والخطير، وقلت لي 180 سبب تاني. كونجستيف هارت فيلير، ريكرنت اسبيريشن، عمال ايه وجايب لي شويه اللي هم قد كده. اهو تاخد علاقات قدرك بقى، انت قلت حاجات كتيره قوي بس خدت دول. الكولم لما اجي اعمل له رسم بياني الاقي الرسم البياني التلتين زي الفيرست هارت ساوند مين كلوجر اوف ذا مايترال فالف، حته صغنونه الموفمنت بتاعت المصل، حته صغنونه الفايبريشن بتاع التندون، حته على استحياء التراكاز بتواجهها. فين الكومبوننت الرئيسي؟ الكومبوننت الرئيسي بتاعنا كرونيك كف. ما هو ده اي حاجه بقى، اتفقنا على كده يا احمد. مساله كوز كذا تقول لي وات از كومن وات از سيريس، دول اساسيين والباقي بقى اكمل. في الامتحان لما بتكتب كده الريتن دايما في ناس كتير شاطره وفي الريتن ما هياش حديثه لم عشان بيكتب كتير مش اقصد سهمه يعني، وانا مش فاضيله بقى. انتوا عارفين ما شاء الله ربنا يكرمكم في المصطلح وتاخد تصحيح على الورقه كام؟ تخيل ورق قول كده رقم بتاع المهاري ولا مليون شغلك وخطك بسم الله ما شاء الله، واللانجوج حدث ولا حرج. فخليك محترم وما تحطش صباعك فوق الحسن. الباب والله طول ما بيتفتح ما انا شايف على اليمين. اقسمت بالذي لا اله غيره ولكم رب ولنا رب. في بلورال رب، في بريكارديا رب، في فليكشن رب، وفي اريكشن رب، كل حاجه. والله ما هو تبع الفليكشن بقى. ما علينا صح.
لا فضيحه هيساوبني بعد اللي هتدفع ده هشيط ما بيهمنيش يعني. فانا في الريتن عايز اهو دول واعملهم كده بخط واضح وبعدين ارص الباقي بس خلاص. لقيتك كتبت ده كرونيك كف اسئله اللي هسالها ريليشن تو بوزيشن ريليشن تو بوزيشن ريليشن تو ميلز طيب ميلز بارودوكسيزمال ولا لا. طب انا دايما الاسئله ما انتوش عارفين تسالوا على ايه. انت بتقول كرونيك كف الاسباب في دماغك اسال بقى عليه. تي بي هيستوري في كونتاكت مع حد ويت لوس فيفر لا. كلمة كونستيتيوشنال سيمبتومز يا احمد معناه اعراض سنية ليست سبيسيفيك لمرض بعينه خالص. اسمها اسوشيتد مانيفستيشن واسنشال. انما الكونستيتيوشنال مانيفستيشن اللي عنده اسهال تعبان وانوركسي مش كده وهمدان يبقى لاسيتيود وايزي فاتيجابيلتي وسليب وانوركسي مع النمونيا مع الاوتايتس ميديا مع الدايريه. يبقى كلمه كونستيتيوشن هي الاعراض السنيه اللي بتركب مع بس مش السبيسيفيك ديزيز نفسه. ماشي؟ معلش مفيش حاجه غلط اسمعها وعلى دي الرخامه اتعلم في الطريق. ف ده الكف ده اللي عند اسمه ايه؟ انت مش فاكر اسمه؟ امير. هل هي فيرست اتاك ولا حاجه ريكارنت؟ طيب الديفيكالت بريزنج ده فيرست اتاك ولا ريكارنت؟ شفت بقى داخل فيا بصدره وداخل فيها شمال. عدد يلا الناصح بقى الحلنجي اللي عاجبني دماغه هيروح سايل الام في ثانيه. قدرت قبل كده تدارك الموقف يا دكتور ما توقفش تهنج وتفتح بقك. حالة قرارات قبل كده؟ في الباست هيستوري ده في ولا مرة؟ سيما كونديشن هو عنده 4 شهور اهي انا كده بس هو انا لازم حصل الله مش اعلم اول مره. بالبرونكو لا يا اخوانا لما بتسالوا على الباست هيستوري اوف سيميلار كونديشن يبقى المنصب في راس الام هل هذه الصوره بهذه السيفيريتي تكررت من قبل؟ الاجابه لا. اروح جاي هنا سائلها تعب بصدره كم مره تقول لك يوه لبست في الحيطه يا احمد انا مالي خلاص ما انا غلطت اهو ما اغلطش تاني. فلما اسال السؤال ما اقولش حد اتكررت قبل كده. هي مش فيزيشن هي تقصد التكرار بنفس السيفيريتي. تمام؟ انا بقول هو تعب بصدره قبل كده؟ اه تعب بصدره قبل كده؟ كم مره يا باشا؟ عنده 4 شهور وبعد كده بقى يكح وبتكشفه عادي كتير بقى. كتير. يبقى انا ديلينج وذ هويز شيست. خلاص؟ او ريكارنت شيست بروبلم. طب صدره ساعات بيزيق تسمعيه ولا تحسيه؟ لا بسمعه. الاخطر اسمعه ولا اللي احسه؟ ليه؟ اي سكريشن في الصدر وانا شايلك احسها. لما يكون الصوت يعلى لدرجه ان انا اسمعه بوداني دي معناها خلاص؟ يبقى you are dealing with a case of recurrent with chest and the cuff. But in this attack the cuff was not present. ده معناها ان العيان شديد قوي الدستريس اللي عنده لدرجه ان ما عندوش وقت يكح. السيفيريتي اوف ذا اتاك في ازمه بعرفها ازاي؟ ابسنت كف. في مثل فلاحي بيقول من قال ما فات وحنى. شويه خرفان بتاكل برسيم وخروف عامل ناصح كل شويه يطلع يسال سؤال يا عم ايه ده ما تتكلمش مع الناس. هو الخروف ده كده ايه عمال يمقمق البرسيم خلص كل ماء هيقولها يروح منه حنى كل كحه كحها يروح مني 3 سايكل من الريسبيراتوري ريت اللي موجود
موجود، وبالتالي ده انا عايز اكسجين، فربنا سبحانه وتعالى يعمل بروتكتيف ميكانيزم يقوم يوقف الكحه في اللي عنده سيفير اتاك برونكيال الازمه عشان ينهض ياخد نفسه. علامات القبول بقى لما تديله بقى برونكو دايليتور تلاقيه يبتدي يكح. الواد جاي لك مكتوب ساكت بدأ يكح، ابشر خير ده الفرج جاي. ما تستعجلش انت بقى وتروح مدي حاجه توقف الكحه. ده احنا قلنا الكحه اذا بروتكتيف ميكانيزم، الكحه اذا كلين بتنظف. لكن لما تبقى دراي irritated يوزلس كف مع الكحه لحد ما يجي له نكتر ولابس من شده الكحه، هرنيا من شده الكحه، يبقى انت بتتكلم في حاجه مش من العقل ان انا اسيب العيان بهذا. طيب جالك اهو. طبعا لما احمد اسلام امين اسلام هيجي يروح منيم الله يكرمك بالعافيه، مفيش حاجه بالعافيه. جوه بص عليه عد الاسبريتو وهو قاعد هادي. دي حاله شيست. قبل ما اسال واوجع قلبي عديت الاسبريتو ريت، شفت الساينز والستريس، اتعشت كده ان شاء الله هنجح في الحاله دي مفيش كلام. عملت كل حاجه. رحت جاي حط السماعه خناقه داخل مع العين خناقه. ايه يا دكتور؟ عديت الاسبريتو ريت، الواد بعيط. طب سمعت الشيست؟ الواد بعيط. اقول له حلو، لو جالك العيان ده في العيان ودفع كشف وجيت تكشف عليه لقيته بعيط، هترجع له الكشف. هتاخد الكشف على اي اساس؟ بيعيط. الام طب ما الام كانت حطها على كتفها، ايه اللي دخلك فيه شمال؟ بدأت معاه ليه؟ تحدف عليه طوب ليه؟ عشان يضربك بالخرطوش؟ خليك عاقل. ما تحدفش طوب، يا تضرب خرطوش يا اما تتنال على عينك وتسكت. كل في المدينه والكده بس. انما عامل لي بقى بتاع وعملت طوبتين تضيع لي فيها عيلين. ما يسجل يا عم، انا بنصحه في النصيحه الصح. بقول ليه ما حدفوش طوب؟ انا عارف. شغل عد اسبريتو، عديت الاسبريتو ريت وما لقيتش فيه تكييف. يبقى العام ده مش هيتحجز. روح. هو انا خايف منه. لا تروحوا ولا تقعدوا. ده محتاج اكسجين ولا ما فيش؟ ما هو ده بقى احجزه ليه؟ عشان ياخد اكسجين. البيت ما فيهوش اكسجين. احجزه عشان فلازم اعد اسبريتو ريت. واحنا شفنا مع بعض كلنا، انا كنت بلقط لكم ساينز كده متنطوره، لكن قلت هجمع السيستم على بعض عشان تمشي فيه ازاي. دي حاله كرونيك تعتبرها لونج كيس. انما الحالات الاكيوت يلا مطلوب منك 5 6 حاجات. عد اسبريتو ريت، ساينز اوف ديستريس، ميجرمنت بتاعت العيان، خلصت. مش هاخد معاك وقت اكتر من كده. تمام؟ العيان زي كده دي الثيرد اتاك مش كده؟ تمام؟ جت مرتين ولا مره واحده؟ جت مره واحده قبل كده وعنده 4 شهور. دي تاني مره تجيله في حياته بالشده دي؟ بالشده دي تقريبا اول مره. ايوه كده تاني مره. انا رحت كشفت عليه في المستشفى. اول مره اتحجز؟ لا ما اتحجزش. عنده 4 شهور. هنا كده اول مره اتحجز. ليه؟ المره كانت بتاعت 4 شهور كانت شديده برضه؟ كانت شديده بس الكشفه في الصحه اللي ورا عملوا النفس ضغط وقلنا ايه البريسنج بيزنج فاكتور؟ ده الكرنت اتاكس اوف كاف. عايزين نص ساعه. مش شست؟ ليس كذلك؟ عايزه اقول بيجيب لك عندنا كف مرة عشان تجيب. البريسنج بيزنج فاكتور ايه؟ هو سأل ولا سعادتك هتقولها نظري؟ الأم روحت حد من زاوية يقول الألباب يلحق نفسه، ما هو واقف متنح اهو. هو اهو. هو والله الراجل قالها عمل انسى والله. هو قبل ما يروح لسه ليه كحه نصيبه يا اسمها الدور بيبتدي ازاي؟ الدور بيجي ازاي؟ قبل ما يكح ايه اللي بيحصل؟ هو دلوقتي ما كحش. هو انا كنت باغي قبل ما صدره يتضايق، ليه؟ قبل ما نفسه ينكرش ويتزنق وبتاع. لا انا كنت باغي عشان السخونيه بس. تمام، ما كنتش واخده بالك من ما كانش بيكح. طب يعني المرات اللي قبل كده كان دايما يجي له نهجان كح، ايوه مع الكحه بيجي له نهجان. يبقى معاه سخونيه كل مره؟
بيبقى خفيف مش بلاش هو برد. يبدا برد وايه؟ اه ده البريس اللي فاكتور ايه؟ فايرال انفكشن. هو ده البرونكيال ازمه في التشيلد 99.9% بريس اللي فاكتور ازمه ان التشيلدرن از بسال فيها في الامتحان. الفول والطعميه واللبن والزبادي والسمك وقله الادب. اقول لك يا ايها الجحش الصغير، اول اتاك جات له كان عنده 4 شهور، يقول لك ماما كانت واكله سمك. قل من حرم زينة الله التي اخرج لعباده طيبات من الرزق. دكاتره بجهلهم يقولوا اوعي تمشي جنب بتاع السمك. الام ابو لهب هيبقى ستراكلينج ايه؟ هتقول له هتبقى ايه منين الكلام ده؟ ما اعرفش. والاخطاء والمفاهيم الخاطئه بتنتشر انتشار لا يبارى. خلي واحد يقول معلومه غلط تلاقيها شاطر ولع ويزود عليها. ده السمك والتونه كمان حتى العلبه ما تمسكهاش. والله بتجي لي امهات الدكتور منعها من ايه ماما في ايه؟ الشقة اللي جنبك عامل سمك ما تخش البيت. ما تعديش. فالتشايلد هود ازمه البريس بتيجي فاكتور هو ده. طب واحد تاني يقول لك عيل كبير وبيلعب رياضه سهل مدرسه. الحاجات التانيه بقى مش هي البريس بتيجي، هي اللي اجرافيت الازمه. لو شم خرق، لو شم ادخنه، لو شم اتربه، لو اتعرض لهواء بارد. مش دي البريسي بتيجي فاكتور، دي اجرافيتنج هتزود الامور. لكن هي اهم حاجه الاطفال عشان يجي له اتاك البرونكيال ازمه فايرال انفكشن. يجي لك الام تقول لك الحقوا بقى يا دكتور بسرعه وهو لسه البرد عنده. قبل لا خلاص الصيف ضيعت اللبن، سبق الصيف والعسل. بدل ما تخشي الفيروس الانفلونزا الازمه يا ماما هتاخد الكورس بتاعها. طب هل انت بيجيلك فايرال انفكشن زي ما انت زمان وانت صغير؟ رايت ناو انت حاليا كاحمد بيجيلك فايرال انفكشن بنفس الريكارنس؟ بنفس الكلام. ليه؟ اميونيتي اعلى. كذلك البرونكيال ازمه ما الذي يحدثها؟ الفايرال انفكشن. فالاميونيتي بتتحسن على 4 سنين 5 سنين. عشان كده ذا تشيلدرن جرو اوت ذا ديزيز. قانون امراض الطفوله للطفوله ويكبر الطفل ويخلي المرض للطفوله. قانون ذا تشيلدرن جرو اوت ذا ديزيز يعني ايه؟ بيطلعوا ازاي؟ بالظبط كده. كل امراض الاطفال الا القليل منها. الطفل مرحله عدى بيها بس زي اللي معدي قدام حته سخنه هيتلسع اللي هيبقى لحد ما يعدي. فالاطفال دايما دي مرحله طفوليه. عشان كده ليه البرونكيال ازمه بتتحسن مع الوقت؟ عشان ما بيجيلوش فايرال انفكشن. طب لما كبر وجاله فايرال انفكشن هتجيله اتاك في كحه اعنف واشد من الثاني. دي جينات يا دكتور. ده ميني جينز يا دكتور. ده مالتي فاكتوريال هيرتنس. هو هيكبر من الجين هيتعدل؟ لا. مفهوم؟ يبقى دي البريسي بتيجي فاكتور ازمه ان تشيل. فود لا علاقه. لبن، سمك، تمر هندي، كل ده كلام فاضي ملوش اي علاقه بحساسيه الصدر لدى الاطفال. قولا واحدا. طبعا في مدارس تغالي في هذا الموضوع مغالاة غير عاديه ومحرمين الالبان والزبادي في السنه الاولى من العمر وبتاع، وانا اجينست هذا تماما لان ماي اكسبيرينس بتقول لا الكلام ده مش صح. نمرة 2 ان لو كان اللبن البقر بهذا الذنب ما كان ربنا قاله في القران من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. فده كلام العلم بيقول الكلام ده وكاو ميلكي انرجي وبتاع. لما انت الكاو ميلكي ده هو اللي معمول منه الباودر. يعني انت لعبت في صنعه ربنا صلحتها حطيتها في علب. هذا كلام مضروب علميا وبكره الكلام ده وبكره تشوفوا بس الفكره ان احنا في الالرجي دي احنا عندنا الانواع الازمه الاكسترنسيك والانترنسيك. انا بتكلم على الاطفال يا اسطى. ما هو الاكسترنسيك دي ما عنديش اكسترنسيك في الاطفال يا اسطى. مكتوب كتاب قسم يا دكتور نعم. فود الرجي البرونكيال ازمه بتكون والله انا قلت كده. انا عارف اقول لك هذا مكتوب في مواجهه.
وهذا رايي وما ادين الله. بتسال فيها في الامتحان على فكره. وده اللي انا هسالك فيه في انت بتقول الامتحان. إيه؟ لو قلت لي ده كده هديك باللي في رجلي. اقول لك لا لا. in some cases وما يبقاش هي صدره لوحده. يعني واحد يقول لك انا ساعه ما احط البتاع في بقي حسيت تشتغل. طب دي دخلت الهيموجلوبين طلع، فيقول لك عنده حساسيه للحقنه في العضل. مزعل ليه؟ باظوا دي جت حقنه في العضل طب ساكت. ده باظوا دي نفسه فيه ما يفتح عليه. هي الحقنه دي هتمشي قبل تلت ساعه وكذلك حسيت الانسولين. نشوف اطفال يطلب بيجي لهم استكاريا من الشوكولاته والحاجات دي بعد يومين وبعد السكين الرجي حاجه، الشيست الرجي حاجه. انا ما تكلمت عن الفود الرجي ممكن ما فيش في الاطفال فود الرجي. لا فيه، بس يبقى في المناخير ممكن، في العين ممكن، في الجلد ممكن، في الصدر. خلاص؟ نام. ايه؟ عديت السبيت ريت كام؟ 47 والعمر 19 شهر. Is it fast ولا normal؟ تاكيد. ليه؟ لان النورمال اقل مش تقريبا. ليه تقريبا؟ ليه؟ ما فيهاش كلام. في تاكيد في اي ساينز اوف ديستريس اخرى. working الى نزاي سوبراسيلر اتراكشن انتركوستال اتراكشن تشست دروينج ده كان في ويزر جرانتنج ويز ده ساين اوف ديستريس. سكالتيت احمد من غير ما تعلي. احيانا بدي ستيثوسكوب للام وانا اقف بعيد واقول لها تدوس بس تبقى مركزه. وركز في الحالات اللي زي دي على اخر الاكسبيريشن، لان ممكن الويز يبقى في الحته الاخرانيه بس. على ما يجي يخرج ويضغط يزود الانترا بالمونري بريشر وبيضغط على الكورنيا. عشان كده دايما الويز يتسمع في الاكسبيريشن اكتر من الاكسبيريشن. يعني الاكسبيريشن داخل بقوه فراح فاتح الطريق قدامه فما ضيقش الطريق، انما هو خارج ببطء وخارج والضغط عليه بالظبط كده. الدايمتر من جوه هو اللي بيعمل الشغل. ها؟ معكم؟ تمام؟ خالص؟ هاتيه هنا كده يا امير بالراحه. نعم. زي ما هو. خلاص يا اسطى خلاص. طب خلاص. بس ايه يا بابا يلا قوم ايه ده يا امير ده؟ يلا يا باشا خلاص خلصوا. خلاص خلاص يلا. بس انا لا مام مشيتي حسن؟ اما بس في يوم مش ماشي اربع حالات بس عشان حضرتك بالاسم انا ما نقدرش ناخد البركه الان. مش والله هو شحاتين والبيع عاوزين دكتور محسن القيام. ايه؟ بص انا والله انا اهو خلاص يا رخي. خد امشي امشي كام؟ يلا يا شباب اسمعوا معايا كده. بس عليك بص يا بابا دي ريزونانت داخله على هايبريزم لايك ذس. These two needles. These two needles والديستريس بقاله اكتر من 2 ويكس انا بتعامل معاه كرونيك على طول شيست اكس. كانت البدايه فيه. خلاص يا امين هات لي الاشعه بتاعتك. يلا روح يعني في ضمن بتاع النمونيا بيقعد يومين غالبا على ما يكح. يعني اول يومين
وده بيدخل مع خروج البطن لبره الجزء اللي تحت ده بيدخل لجوه ولا لا؟ دونت تاتش. ده انسبكشن مش بالبيشن. استنى يا طلحه. في انتركوستال ريفراكشن واضح وضوح الشمس في كامل الزمان في كل سايكل يحترم. في بس الملاحظ بقى ان الكوستال مارجن طالعه لبره اسمها فلير ديشست، يعني انفيرتد كوستال مارجن. هو ده الهاريسون سالكس. ايه امال ايه بقى؟ يا سلام يا اخويا، طمخنا الجبل فانجب جبل. خلاص بقى ما تزعلش. هات لي سماعه يا دكتور. الحراره اخبارها ايه؟ قبل أسبوعين كان في ارتفاع والآن شايفين الوركينج ايه ازاي؟ بس دي مع ايه؟ مع الكراينج بس. اي ساين اوف ديستريس مش موجوده اثناء الريست لا قيمه لها. يعني انت الكوستال ريتراكشن بيروح ويجي، شيست اندرونج بيروح ويجي، جرانتنج بيروح ويجي، تاكيبنيا بتروح وتيجي، والعيان كلب تحترم الساين اللي هلاقيه. مع الكراينج ما فيش. طب شيله عشان اسمع ظهره. بس وحضرتك شايله حضرتك شايله حضرتك شايله حضرتك شايله. باي ذا واي كده، معلش هننزل كده، نرجع لورا طبعا. في هنا حاجه خضراء مزرقه ولا خضراء؟ ايه؟ مزرقه ولا مخضره؟ يعني جرينش بلو. جرينش بلو ديسكالريشن اوف ذا سيكرم اكستندد لمين؟ للباتوك، وده سنسبرز. خلاص؟ وباي تايم بيقل. السايز ممكن يبقى الحته الصغيره دي. السايز ممكن يبقى اكبر من كده. ده مش ايكيموزيس. ليه مش ايكيموزيس؟ لان الايكيموزيس اليفيتد، والايكيموزيس ده حاجه جت مش مولود بيها. تمام؟ المكان ده معروف انه مكان نورمال بقى فيه مونجوليان سبوتس. يبقى المونجوليان سبوتس عباره عن جرينش بلو سبوت، بقعه لونها اخضر مدي على زرق، موجود في السكرم، موجود في الباك، ممكن ساعات يبقى فوق قوي وساعات ينزل لتحت قوي وساعات يبقى حاجه بسيطه، وده موجود في اكتر من 50 الى 70% من النورمال بوبيوليشن، وبيختفي من سنه لسنتين. ليس له اي كلينيكال سيجنيفيكانس على الاطلاق، غير ان انت تبقى عارف ده ايه. واحيانا يبقى موجود حتى موجود على ايده من قدام. ده عباره عن ميلانوسايتس لسه ما فردتش. مونجوليان سبوتس. الاسم مش ماشي مع المفهوم. قد يكون الاسم. نعم. مش نومر يعني؟ والله حسب ما فكرتش فيه قوي، بس هو ممكن يكون حد كده. خلاص؟ الانتركوستال ريتراكشن واضح اهو. ولما الاقي عيان عنده شيست بروبلم والريسبيراتوري ريت دايما عالي وعنده ساينز اوف ديستريس، لازم دماغه يروح لفين؟ ثلاث حاجات من النموية. ايه؟ ثلاث حاجات منها النموية. لا على طول حاجه ثابته، حاجه كرونيك. النمونيا مش كرونيك، ولا البرونكيال الازمه هتفضل موجوده على طول. ها؟ هارت على طول. يبقى ده بفكر في حاجه كاردياك. لازم دماغك تروح هنا. واحد عيان عنده باستمرار بالطريقه دي لازم افكر في حاجه كاردياك.